ربي اللي عالم عليا. شي دوخه قبطتني، راه غادا في الزنقة وغادي نطيح. نقول الله ياخذ الحق. ما بغيتش انا ولدي نشوف هكاك وولدي يقول ديك الهضرة. انا بغيت ندير، خدمت عليهم ودمرت عليهم باش يكبروا، لقاهم في جنبي، ماشي بحال دابا انا جالسة بوحديتي في الدار، هو ما كنشوفوش، الاخر عنده خدمته تيجي خصو غير ياكل وينعس ويرتاح. يعني كنقيل جالسة بوحديتي في الدار. لقيت الناس تنهضر معاهم في التيك توك، بناتي وخوتي وخواتاتي تيهضروا معايا وتيتجاوبوا معايا. شنو بغاوني؟ واش بغاوني يدفنوني وانا باقا حيه؟ ما فهمتش انا هاد شنو باغيين مني. الله ينورك حبيبه، بقى فيا بزاف الحال، بقى فيا الحال بزاف، لان ولدي باش يقول لي انا حشمته وانا شوهت به، ما خصوش هاد الهضرة يقولها كاع، ما يخصوش يقولها ليا، لان راه العالم كامل شاف شنو كاين. وبكيت بكيت، بقى فيا الحال بزاف. ياك داكشي كلشي اللي دات الطرف الاخر اللي دار داكشي، والله ما همني داكشي كله، ما همنيش. ولكن بالنسبة لولدي يهضر بديك الطريقة، هي فين جرحني بزاف كاع، جرحني. والله يهديه، الله يهديه. انا ما عمر ما غنغضب على ولدي، انا راضية عليه، والله راضية عليه قد من السما حتى الارض. الحمد لله راه كلشي شاف كلشي، هذاك الشيء كلشي تفرجتو في اليوميات، تفرجتو في التلفزيون، بالخصوص اليوميات وعلى قناة ديال السوشيال ميديا، راه كلشي شفتوه. واش انا اللي درت شي حاجة ولا شكون اللي داير داك انا ما نبغيش ولدي ولا حتى شي ولد ديال شي حد يتآدم اي حاجة. هذاك الشيء اللي درنا حنا نسينا هذا الموضوع، درنا الطرز ديالنا، بدينا تنبينوا الخدمة ديالنا. تيك توك انا ما عمرني عشت في التيك توك، الحمد لله عندي صنعتي هذه 30 عام ولا شحال انا كان خدامه بها كبرت ولادي وبها عيشتهم حتى ولاو رجال الحمد لله، ومعيشه لحد الان باقا تنخدم، واخا ما قاداش نخدم تنخدم بالسيف عليا، لحقاش ما عنديش مدخول. حتى اللي نقول ولدي اللي غادي يعاونني ويساندني ما كاينش. ولدي الصغير مسكين واخا خدام غير تيديباني، يلاه تا هو خصو يدير حياته ويدير المستقبل ديالو، واخا تيعطيني شي حاجة. المهم انا راضية عليا ولادي بجوج، وكان راضية عليهم دنيا واخره، وتنغطيهم بالرضا وتنفرشهم بالرضا، وتنطلب ربي يسهل عليهم ويعطيهم من حيث لا يحتسبون. ما عمر انا ولادي ما غيسمعوا مني شي كلمة خايبة، انا دائما كنرضي على ولادي في كل صلاة وفي كل وقت، دائما غادا كندعي معاهم وهما اللي عندي. انا فاش كنشوف ولادي عايشين هانيين وعايشين بخير غنكون انا نفسيتي مرتاحة. اما باش يقولك انا التيك توك ولا فوزيه، بغينا نهضروا مع خالتي فوزيه والله يخليهم لي حتى هما كاع اللي قالوا فيا شي كلام زوين وشي ورحبوا بيا، واللي تنخرج الزنقة تيتعنقوني البنات مساكن ويسلموا عليا ويتصوروا معايا، هذا راه شرف ليا. هذا راه يعني درت وليدات اخرين ودرت بناتي حتى هما اخرين، وباش يقول الانسان راه فيتنا باش غير يدير واحد شي فتنة، لا راه انا ما عندي حتى شي علاقة في هادشي كله، ما عمرني انا غنخسر بوجه ولدي. وجي ولدي عندي واحد المرتبة ما قداش، انا من ولادي راهم عندي عزازين، راه والام اي ام راه غتحس بهاد الهضرة اللي تنقول، شنو غتبغي حسن اللي تشوفيه حسن من غير ولادك، هما اللي غتشوفيهم حسن منك. وتا الانسان كيضرب تماره على ولادو، تكرفست ودرت وهذا وتعذبت على وديت ولادي باش نوصلهم، هذا هو اللي كاين. اما اللي تيقول لك محتوى باش ندخل الفلوس، انا ما عنديش داك النية، لان هادي باش درت انا هادشي 20 يوم ما كاملاش باش درت هادشي، واقيلا تكون 20 يوم العالم الله. اما الناس اللي عايشين بالتيك توك راه دايرينو سنين ومن اللي عندهم دخول ديالهم، اما انا الحمد لله بصنعتي. هادشي علاش طلعت نقول لكم هاد النهار شنو كاين وصافي، وسمحوا لي على هاد. الا قلت شي حاجة ماشي هي هذيك. المهم يجاوبوني الناس الا هضرت في الصح ولا غير تنخربق ولا ما نعرف. والله يسامح لينا من الوالدين. الله يا ربي، الله امين امين. شكرا حبيبه، الله ينورك. الحمد لله. راه الامهات اللي كلشي شاف داك، يعني اللي تيقولك انا اللي غنشوه، الحمد لله العالم كامل شاف شنو كاين، شكون اللي شوهنا، شكون اللي شوهنا. حتى انا براسي راني تحطيت في واحد الموقف، ما رضيتش بهذا الشيء، ما رضيتش بهذا الموقف اللي تحطيت فيه. واخا الحمد لله نتوما مسانديني وكتكبروا بيا وكتقولوا لي كلام زوين، ولكن انا راه ربي النفسية ديالي محطمه. هذه شهر ونص ولا شهرين تقريبا، والنفسية ديالي راه ربي اللي عالم عليها. عليك ولدي، وما عمرك ما درتي محتوى اصلا. وانا عمرني ما درت محتوى ولا هضرتي عليه، وما عمرني ما هضرت عليه شي هضره خايبة، ما عمرني هضرت. راه كلشي شاهد باني ما عمرني جبتو. دائما تنقول ولدي كنت انا وياه بحال الاصدقاء، دائما كينخرجوا مجموعين، كنا دائما اي حاجة بسيطة كيتشاور معايا عاد تيقولها لي. زعما كنت انا وياه انا اصدقاء، ماشي ام مع الابن ديالها ولا شي حاجة. سوكا هي اختي كتعاود، هي راه قالتك ما كتجبدش بالخايب، راه ولدات 30 عام وهي ساهره عليه، ما كتجبدش بالخايب، هي كتدعي وتتقول كلام طيب. واش كاينه شي ام في العالم منكم وجبد راه شنو هو هذاك الشيء في خاطرك؟ راه داكشي اللي كنعاودو، يعني ربما des stories اللي كانوا تحطوا، فهمتي، بان تيقولوا انها دارت الابن ديالها محتوى من اجل المدخول. شوفوا واحد الصفحة راني غادي نحطها لكم في story، بغيت كلشي بهذا المعنى يهجم عليها، اللي دار لها متابعه يلغي المتابعة ويسينياليوها، لانها ديما كتجبد في خالتي فوزيه العيب، تجبد شي هضرات انا ما قلتهمش، ما كاينش داكشي. تيقولوا بان انا اللي تنجبد بحال هكا اللي قلتي محتوى، محتوى. انا ما عمرني ما قادين بالسيطره، كنحطوا في les stories المدخول، ما كاينش حتى مدخول باش نتفاهموا، كنقولها ونعاودها. هي خدمتها ما شاء الله باش عاشت وباش غتكمل الحياة ديالها بطول عمرها. انا الحمد لله انا عندي هو هذيك كلام مش خليني ساكته. انا ما عندي حتى شي دور، ما عندي حتى شي دخل. الصوف العالم باغي ماما فوزيه، حطيت لها واحد الموقع فين غادي تواصل مع الناس الزوينين اللي كيهضروا دابا. اما كلام العيب عمره تسمع منا ولا غيعاود يتسمع. راه السبب داك حسن، ما فيا من بلا ما تخرجوني على طوعي. حسن وقيلا ما تفرجيش لاله العروسة، وتفرج اخويا في لاله العروسة، عاد جينا عندي انا اخر العنقود. سير تفرج في لاله العروسة الله يخليك. لا سير كان شي حاجة بلا ما تجاوب. لا bien sûr غير واحد الكلمة بلا ما تجاوبيش. شوفوا الاسباب علاش الناس يهضروا، شوفوا الاسباب علاش الروينه نايضه. انا هنايا عندي دور واحد، انني حطيت لها موقع باش تهضر مع هاد ما شاء الله هاد الناس اللي كيكتبوا هاد الكلام الزوين، واللي ضروا خاطرو حيت يقرا هاد الكلام الزوين في ماما فوزيه يمشي يشرب البحر ويبدل الموقع. ويلي واللي ما بغاش يسمع، اللي ما عجباتوش حبايبي شادي، اللي ما عجباتوش الهضرة ديال خالته فوزيه ولا ماما فوزيه، هي العادية هي مكروهين اللي باغي يدير ما يتبعنيش وما يشوفش la page ديالي وما يهش الكلام اللي تنقول انا. صافي خليني غير مع الولاد ديالي وبناتي اللي اميره فين عندك اختي المشكل؟ نديرو انت فين عندك المشكل؟ انا درت صفحة تهضر مع لالياتك بهذا المعنى، الناس الغزالات اللي كيهضروا الكلام زوين، انت فين عندك المشكل؟ علاش ديري لها الصفحة؟ هذا عاوتاني بغينا نديرو صفحة الكره الارضية كامل دايرين صفحات، غدير صفحة هاد النهار وما غنحيدوهاش وغدا وبعدو ما غنحيدوهاش. تهضري مع هاد الاميرات اللي كيكتبوا لك يوميا هاد الغزالات، شوفي les commentaires تبارك الله، هادو لاليات كلهم مكروهات اللي كيكتبوا هادشي، المكروهات اللي قلبكم كحل. شو لالياتهم، شوفوا الكلام الزوين كي داير. الحمد لله. الله انا داك محمد بزاف عليك داك السمية، عين بدات تبلوكا الشيطان. ما بغيتش نطيح في هذا الموقف، ما بغيتش، الله يهدي ما خلق. كتبقى فيا وحق الله، ولكن ملي كتجي كتلقاها بوحدها كدير كويزيه ديال اتاي بوحدها والله ما كدوز لها الماكلة بالله. تنجي تنقول لها صافي والله ما غنبقى ناكل في داري، نبقى ناكل معاك، ماكله ما كدوز لهاش. تتبقى مسكينه بوحدها الليل بوحدها. علاش؟ المراة تتحمق، باقا صغيرة فنه غزاله ولد، علاش تبقى هكا بوحدها؟ وهي ندير لها وقت البنات. نقبطو ندفنو حنا احسن، صافي تسالات حياتها. ولا انت حتى الاخر نبكيو عليها نقول لهم مسكينه الحبيبة امي داك البرنامج، وهكا الحموات نحطهم في وسط الخيرية. هادشي اللي انا اللي فهمت. من بعد نقولوا ها هو البرنامج يطلعوا على ظهرهم، راه حرام هادشي. اللهم غادي تبقى هكا بعدا السوشيال ميديا في التيك توك بالضبط، تساود مع الطوند بناتك ولاو عندك ولاد. لو قيت اللي نكون ما عندي لا خدمة لا كلشي باغي يهضر معاك. نهضر معاكم، مرحبا والف مرحبا. عين بعدا المكروهات غادي تبلوكاو بعدا، عين وتسناو. يلا سير طلعوا. شكرا حبيبه، نورك. شكرا لي على الوريدات حبيبه، شكرا لكم. وكان تنطلب الله حتى ربي يعاونها ويسهل عليها سميتو، ويعطيها شي رزيق ما تعولش عليه ابدا. انا ما كنخناش في العيب، ما ناوياش العيب ابدا، ما ناوياش هي تاع على شي حاجة. هي تا هي راه بنت الناس ومربيه الله يحفظها، ما عندي لا اناقة لا جمال، ما عندها حتى شي حاجة. نسبه المشاهدات البنات، واحد الجملة جاتني bizarre. نسبه انا ما عنديش علاقة بهذا التيك توك، كما كانش مثلا بالنسبة لماما فوزي ما شاء الله بغاوها المغاربة كاملين، وهذا راه ما كنتش غادي ندير لها تيك توك وتهضر مع هاد الناس الغزالين. عرفتي كتسالي الخدمة ديالها ولا علمتها كيفاش تلقى ال live وكلشي، كتبادل الافكار وكتوانس. والله علاش لا ما تهضرش مع الناس اللي كتبغي وكيبغيوها. هذا هو الهدف ديالنا. ما عندناش شي اناقة ولا جمال، او بالنسبة لي انا بعيدة كل البعد، لا على لايفات لا على هاد ال domaine لا على كلام العيب ابدا ابدا. ما عنديش شي داخل وما غنجاوب انا حتى شي واحد. لا ما تجاوبيش bien sûr، لانني ما عندي حتى شي اناقة وجمال، وما عمرنا العيب ما كاينش من عندي، باش نكونوا فاهمين. ما كاينش هادشي هذا وبالنسبة حتى انا هنا كنت في الحومه غارقة تنقير حانيه راسي على الماكينة بالليل وبالنهار، اللي تيقولوا لك انا تيك توك لا تيك توك، انا ما عنديش. مستعد نحطوا مثلا الدخولات ديال تيك توك. البنات اللي بغى يدير تيك توك باش يكون عندهم دخول، راه ما كاينش منهم دخول باش نتفاهموا. واخا يكون ال live ما عرفت شحال طالع، ما نعرف شنو غادي تكون. التيك توك تيكونوا داعمين على ما فهمت حاليا، داعمين من دول اخرى، من خلال الناس كيطلعوا مع ناس وحده اخرين وجنسيات مختلفة مع الوقت. هادشي ما عندناش اناقة لا جمال به، حنا طالعين باش كنهضروا مع الناس الزوينين. شوفوا ما شاء الله les commentaires شحال زوينين، juste pour باش نشوفوا هذا الكلام الطيب وهاد الناس الغزالين. ما عندناش هدف مادي، ونقد نحط لكم انا عشت واحد الجهة ديال المدخول راه نقد نحطها لكم، ما كتكونش 3 4 دولار باش نتفاهموا. هادشي لا علاقة، ما مثلا ما وقفش عليه الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذا ما كان، ما كاينش المدخول، حيت هاد الجملة تعاودات وكذا انه مدخول تيك توك. ماما فوزي عاشت ملك وغادي تبقى ملكه بها، وما شاء الله. والشكر الكبير لعائلتها اللي في برا وخواتاتها اخرين bien sûr واقفين معايا حتى هما ديما من زمان باش نتفاهموا. ماشي عاد اليوم غادي دائما تلقاهم في جنبي، العائلة ديالي الحمد لله، لا الاخت ديالي ولا بنات اختي كلهم الحمد لله، كنسلم عليهم كلهم بواحد، وكل واحد بسميتو. وتنطلب وتنقول لهم عواشرهم، هذا سميتو تنقول لهم عواشركم مبروكه، والله يسهل عليهم ويسرهم يا رب، امين. لحقاش ديما تلقاهم في جنبي. اما اللي فكر البنات انه غادي يدير واحد الموقع ويدير لايفات باش يدخل فلوس، هذيك راه كتضيعوا الوقت.